ان شاء الله. اليوم on se retrouve في une nouvelle vidéo. بالنسبه للناس اللي اول مره غادي يشوفوني ولا يطيحوا على لا فيديو ديالي، ما تنساوش تدخلوا تشوفوا لي فيديو ديالي اللي عجبوكم، ما تنساوش تابوناو وديروا الجرس كوم يوصلكم كاع لي فيديو اللي غادي نبقى نحط من هنا لقدام ان شاء الله. دونك اليوم كما شفتوا في العنوان جيتكم بين نوفيل فيديو اللي ان كونسيبت اللي عمري سي لا بروميير فوا اللي غادي نديرو في لاشين ديالي، اللي كان مطلوب كلشي كيقول لي مها انت غادي ديري لا فيديو كيسيون ريبونس في لاشين ديالك امتى. دوكو درت لكم اون ستوري في انستغرام ديالي، قلت لكم بوزي موا دي كيسيون كوم سا نجاوبكم عليهم في لا بروشين فيديو في ما شين يوتيوب. اي فوز ايتي نومبروز يا ربي، فوز ايتي نومبروز ميم الدراري، فوز ايتي نومبرو اون غرو اللي فوز افي بوزي دي كيسيون انواع واشكال. دونك انا قبضت لي كيسيون نقدر نجاوبكم عليهم بيان سور، اي دي كيسيون اللي هما معاودين درتهم، المهم جمعتهم كوم سا نجاوب على وحده وغادي تجاوب كاع لي كيسيون. دونك على بركه الله غادي ندوزو شنو ندوزو لي ريبونس. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالي غادي نخلي لكم انستغرام ديالي غير هنا، كوم سا ما تنساوش تابوناو باسكو كنبارطاجي بلوس من يوتيوب، باسكو ما فيهش المونتاج، ما فيهش المهم ما فيهش بزاف د الحاجات كتصور وكتحط. دونك اول كاستيون جاتني واللي هي جاتني بزاف، جيتي فريمون ايتوني، اللي هي شحال في عمرك، طون اج، كيلا جاتو، انت من اش من مواليد، زاديتي في اش من عام. دونك انا من مواليد 1990، دونك عندي 21 عام. عرفت ما كتبانش فيا مي عندي 21 عام. جو سوي ان غرو بيبي. Je fais pas mon âge, je sais. Donc انا من مواليد 1990 شهر 6. دونك لا دوزيام كيستيون هي شنو هو الاصل ديالك، شنو ما تي زوريجين، منين هو اصلك. دونك هاد لا كيستيون هي سولتوني عليها بزاف. دونك انا مي زوريجين جو سوي ان بو دو تو، المهم ما نكذبش عليكم مي انا الاصل ديالي صفريويه. دونك مون بير سي ان صفريوي قح، مي جو مو سون بلوس صحراويه، جو مو سون بلوس قنيطريه باسكو تزاديت في الصحراء، تزاديت في غولميم في لا بور دو سهارا. genre je suis née à Goulmim, j'ai grandi un petit peu à Goulmim, un petit peu à Kenitra, et ma mère est fille. donc je suis un mélange ديال كلشي. دونك كنحس براسي حطيتوني في الصحراء كنحس براسي صحراويه، حطيتوني في مع فاسه كنحس راسي فاسيه صفراويه، حطيتوني مع الشلوح كنحس براسي ريفيه شلحه. دونك عندي ان ميلونج ديال كلشي. Il y a une fille qui m'a demandé c'est quoi ta couleur préférée في الحوايج. Donc franchement j'ai pas une couleur spéciale في الحوايج et tout, mais quand même جاوبك انا كنحماق على الكحل. j'adore le noir, le bleu, كاع داك الالوان المخلوقه. مي جادور لي كولور كاملين في الحقيقه، ما عنديش اون كولور سبيسيال زعما كنبغي هذيك لا كولور. دونك لا كيسيون نيميرو 4 واللي هي ما كوبين، اون كوبين ا موا اللي شحال هادي ما تلاقينا، صافي ان مومون اللي ما هضرناش اي تو. Et du coup d'ailleurs si tu passes par là je te fais un gros bisou ma chérie. Les سولاتني قالت لي كيفاش جاتك l'idée de créer ta chaîne YouTube. Alors pour les gens qui يعرفوني et tout les قراب ليا ils savent très bien que j'adore le partage, j'adore la photo, en gros j'adore نصور نpartager, j'adore bref j'adore tout ce qui est تصور نصور les paysages, la nature, moi-même j'adore bref j'adore tout ce qui est ça. alors que كاين الناس كيقول لي مها attention كاينه العين كاينه هادي، مي j'adore هادشي. j'adore. المهم العين حق علينا كاملين، المهم ماشي كيقولوا ياك. دونك كيفاش جاتني ليدي، j'étais un jour chez moi كان الكونفينمون، j'étais en plein idée et tout, et je me suis dit tiens c'est le bon moment de créer ta chaîne YouTube. مها هذا الوقت المناسب اللي ديري تا شين يوتيوب، غادي تكونسونطري فيها سورتو كان كونفينمون ما كان تنديروا والو. دونك غادي نعطيها وقتها. دونك جي كريي ما شين يوتيوب، كانوا عندي دي زيدي نصور دي فيديو اي تو، جافي لو طون، كنت كندير لكم لي روتين اي تو non. donc جات بحال هكا et je suis trop contente, je suis trop satisfaite بلو نومبر ديال لي زابوني اللي كيتزادوا ليا. كنفرح باسكو عندي بو دابوني، عندي presque 2000 je pense 2000 ولا 3000 abonnés, et je suis contente parce que presque كنعرفهم. ملي كتكومونتي ليا شي وحده كنقول تشا هادي كنعرفها. et donc bref كتجيري
واحد لو cercle ديالك في يوتيوب بوحدك. Donc c'était ça la réponse. La question numéro 5 اللي هي كانت من les questions اللي surtout les filles اللي طلبوني. Vous étiez vraiment nombreuses. سولتوني بزاف هاد la question اللي هي comment t'as rencontré ton chéri. Donc c'est une histoire اللي خصني ندير لكم الفيديو بوحدها اللي نعاود لكم باسكو غادي تموتوا بداك. دونك غنعاود لكم en gros تلاقينا في الخدمه une application de rencontre. دونك نخليكم في هاد لو بتي ديتاي تندير لكم اون فيديو واحده اخرى ونعاود لكم على هاد ليستوار هادي. La question numéro 6 اللي هي جو ميت لكم دو كيسيون في اون كيسيون وحده اللي هي tu faisais quoi ملي كنتي في l'aéroport. شنو كنتي كتخدمي ملي كنتي في l'aéroport et tu fais quoi maintenant. Donc شنو كديري دابا في حياتك. Donc انا j'étais assistante d'un manager dans un restaurant italien في l'aéroport. Je gérais tout ce qui est caisse, commande, l'inventaire et tout. Malheureusement avec le Covid, le confinement et tout et des raisons personnelles شويه كنت كنخدم عطله الخدمه بزاف الويكاند ما كانش عندي اي تو كنت كنخدم بزاف معاه اي دوكو خرجت من الخدمه et d'abord je fais assistante maternelle je garde des enfants كنقابل الدراري صغار et tout et je prépare mon diplôme assistante maternelle. Question numéro 7 ton plat préféré et c'est quoi le téléphone باش كتفيلمي. Donc mon plat préféré et vu كنهضروا على الماكله غادي نهضر لكم بقلبي مفتوح. Donc انا j'ai deux plats préférés, j'ai un plat marocain et un plat italien, on peut dire ça. Donc mon plat préféré marocain الطبق المغربي اللي كنحماق عليه هو البستيله ديال الدجاج. كنتسطع على هاد الطبق الوغ كو كاينين الناس اللي كيغلطوا اللي مي بروش زعما القرابين ليا كيسحابوا لو بلا بريفيري ديالي هو الدجاج بالدغميره. مي هاد لو بلا عزيز عليا مي مون بلا بريفيري جور جيم بيان لو تاجين بولي اوليف اللي كيما كيقولوا هنايا. مي باغ كونطخ مون بلا بريفيري سي لا باسيا بولي بستيله ديال الدجاج. اي لو تيليفون باش كنفيلمي اللي كنفيلمي لكم دابا بي سي ان ايفون 11 الايفون 11. Mais franchement, j'adore la caméra et tout, مزيانة. Donc, on peut très bien نبداو يوتيوب aussi بان téléphone et tout. ماشي خص ولا بدا تكون عندنا الماتيريال الكاميرا البوق et tout. Non. ما نتوما كتشوفوني مزيان ياك. الطبق الأجنبي ديالي لو بلا إيطاليان que j'adore que je kiffe نحماق على هاد لو بلا هما لي لازان. j'adore لي لازان. ونقدر نقول لكم ما كناكلهمش بزاف ما كنديرهمش انا باسكو ملي كنديرهم ما كيعجبونيش لي لازان ديالي ما عرفتش ما كيجونيش داك لو بلا اللي كنبغي. مي j'adore les lasagnes, c'est mon plat préféré. La question numéro 8 c'est la question qui m'a touchée le plus. علاش c'est la question اللي حسيت كوم كوا عندي دي زابوني اللي كيعيشوا نفس الاحساس اللي كنعيش فيه انا. دونك سولتوني كيفاش جاتك الغربه واش ولفتي ولا لا العيشه في الغربه واش صعيبه ولا ما صعيباش et فين ساكنه انت دابا. دونك انا ساكنه في باريس j'habite à Paris. كي جاتني الغربه دونك ما نكذبش عليكم كيما كنقول لكم ديما الصراحه الغربه زوينه وما زويناش. علاش صعيبه وما صعيباش علاش صعيبه وعلاش زوينه نو علاش صعيبه وعلاش ما زويناش. هي ما تقدريش ما كايناش حدا تي بارون ما كايناش حدا تا فامي ما كايناش حدا تي بروش ما كايناش حدا تي كوبين. لي زابيتود اللي كنديرو ما زويناش باسكو لي زابيتود اللي حنا عندنا المغاربه نحتفلوا بالعيد نحتفلوا برمضان الاجواء د رمضان لومبيونس ديك لومبيونس اللي كنديروها في الاعياد ديالنا ما تقدريش ديريها هنا سوف الا نتيا المهم تحاولتي ديري داك لومبيونس ما تلقاياش ما كاينش ديك لومبيونس ديال العيد تمشي الحمام ديال هادي ايتو هادي ما كايناش سورتو الناس اللي مولفين هادشي على راسي باسكو انا جي با ريوسي ندير دي كوبين هنا باسكو ولفت على مي كوبين ولفت جو سوي اون بيرسون اللي فاش كتولفني على الحاجه وفاش انا مرتاحه ديال ديك لا بيرسون ما نقدرش ندير دو ترو كوبين بوركوا فير الوغ كو صاحبتي عطاني تو سكو جي انفي من صاحبه ميم سي ما كايناش معايا مي سا ميتي كاع هادشي باش ما زويناش. ما تقدريش تعيدي كيما العيد ديال المغرب ما تقدريش ديك اللمه ديال لا فامي اي تو. مي فدان كوتي كنقول الحمد لله اللي عندنا واتساب عندنا فيسبوك عندنا سناب شات كتشوفي لا بيرسون شنو كدير ملي كتفيق حتى كتنعس كتعيطي لماما كتلقاي كطيب بحال انت معاها. دونك الحمد لله شحال هادي ما كانش هادشي باقا عاقله. انا نعاود لكم هادي باقا عاقله كانت خالتي كانت مشات لكندا وكانت في لا بيريود ديال سكايب وكان البيسي داك البيسي الكبير
البيسي بالكريشه. دونك كنا كنتسناوها واحد الوقيته باش كتكونيكتا في سكايب باش نجمعوا كاملين قدام داك لو بيسي باش نهضروا معاه ايتو، و ابري اوب سي بون كتسنايا السيمانه حتى النهار الثاني حتى لا دوزيام جورني. دونك دابا كتكوني جالسه كنفيق الو ماما كتهضري مع هذيك الساعه خرجتي دخلتي ايتو كاينه لا 4 جي كاينه كونيكسيون بارتو دابا ما تقدريش توحلي زناقي فيهم الويفي كلشي كاين كلشي زعما ما تقدريش تلقاي راسك بوحدك. هادشي اللي بغيت نقول لكم زعما لا سي بلو فاسيل تواصلي مع والديك ومع الناس اللي قراب ليك بحال كاينه معاهم، ما كيبقى داك لو مونك ديال والديك معاك ايتو. ندوزو لا كيسيون الماجيه باسكو هادشي الا دخلنا ليه ما غاديش نخرجو. كيسيون نيميرو 9 اللي هي واش عندك تاتواج، واش دايره تاتواج. ما عرفتش سولتوني فريمون ماشي بزاف، مي سولتوني بارابور لهاد هاد التاتواج هذا، مي جي با دو تاتواج نو اي جو كونت با الفير فرانشمون en ce moment ما عنديش ايدي ديال ندير تاتواج. كان عندي واحد مي جيتي انكور جون، كان عندي واحد اللي دوز يا 3 موا دوك لي تاتواج اللي ماشي طومبورير ما عرفتش تسميهم. bref c'est un tatouage que j'ai fait mais ça a duré 3 mois اللي كان عندي هنا في ظهري، كان عندي في ظهري مي فريمون داك المهم غير واحد كيلصقوا لك واحد الساقه وكتبقى لك 3 موا. عندي كان عندي واحد لو بوتي بابيون وصافي دونك 3 موا كنت درتو ملي كنت في 5e ولا 6e. كيسيون نيميرو 10 اللي هي سولتوني واش كنصح البنات يصبغوا شعرهم بلوزيور فوا، كيفاش دزت من الشعر الزعر للكحل، كيفاش زعمتي تقطعي شعرك، اي واش ساهل الشعر الزعر. دونك نبدا لكم بالشعر الزعر. فرانشمون انا لي 3 بروميير موا اللي صبغت فيهم الزعر جيتي سور لو كيف، كنت تحمقني شعري، جيتي اون مود الزعوريه اي تو الصيف اي ماشا. دونك جيتي ترو ساتيسفيت. ان بلوس لا بيرسون لا كوافوز اللي دارت ليا شعري الا جيري تبارك الله ما شاء الله قادته ليا غزال. ان بلوس كنت جيتي برون ودوزاتني لواحد الزعر غزال. دونك سيتي ان بلون اللي جو ريغريت با درتو. واش كنصح البنات يصبغوا شعرهم plusieurs fois? Bien sûr que non, c'est pas un truc que tu peux le conseiller, c'est déconseillé déjà. Donc je vous conseille la personne اللي غادي تصبغ شعرها تصبغ وتسنى 3 موا وتزيد تغلق كوم كوا انا داكشي اللي درت. دونك انا كيما شفتوا كان عندي زعر. لا بروميير فوا مشيت عند لا كوافوس صبغاتو ليا بان مارون، المهم غلقات ليا شويه لا كولور، قالت لي ما نقدرش ندير لك دانكو صباغه مغلوقه. دونك دارت ليا ان مارو درت ليا ان مارون اللي ان مارون شاتان. دونك مارون شويه قهوي مغلوق على الزعوريه. اي ابري تصبغ بالكحل اون فوا بور توت، جونغ سي ان نوار بلو. اي نوار بلو صبغتو لراسي باسكو خسران الفلوس علاش. اون بلوس تقدري ديريه في الدار، سي اون تصبغي شعرك ساهل فيكو صبغات ليا دارت ليا ليسونسيال دارت ليا لا باز اي تو. دونك صبغت الشعر الكحل الثاني بور لا دوزيام فوا صبغتو بوحدي، مي الكحل صبغاتو ليا هي، مي لو نوار بلو ولا لو بلو نوار صبغتو لراسي. دايوغ راه بدا كيمشي ليا، بدات كترجع ليا لا كولور ناتوريل ديالي. اي واش كنصح نو اي واش كيفاش زعمت نقطع شعري. دونك نعاود لكم كي الخرافه. جيتي المهم شعري اللي الناس اللي كيعرفوني شعري واصل ليا لتحت ظهري. دونك ما شاء الله كان طويل. هبطت للمغرب جيتي اون ديبرسيون باسكو لا بيرسون اللي سولاتني قالت لي واش كنتي اون ديبرسيون باش قطعتي شعرك حتى لهاد الدرجه. وي جيتي اون ديبرسيون، كنت j'ai passé une période اللي كانت صعيبه شويه. et du coup je me suis dit tiens c'est le moment اللي غنقطع فيه شعري تو. فيك كيقولوا ملي كتقطعي شعرك كتخرجي من الاكتئاب. دونك انا الاكتئاب ما خرجتش منه، مي خرجت ليا شعري خرجت على شعري. دونك قطعت شعري. وي مشيت عند كنت هبطت للمغرب جوست ابري الكونفينمون. دونك كان عندي ان كونجي، خرجت ميركودي من الخدمه، مشيت الاربعاء في العشيه، جلست غير 4 جوغ. دونك 4 جوغ مشيت. المهم قطعت شعري في المغرب ايتو. دايوغ منين قطعت شعري من تما ما تواش ليا، بقى ليا في ديك البلاصه. دايوغ ماني على هاد دايوغ مصباح انا نقول لكم دايوغ بيني وبينكم جاي اون طونط. دايوغ سي تو باس بار لا تاتا جو تيم ترو ما حنان، كانت كتقول لي مها ما تصبغيش شعرك
t'as une couleur اللي زوينه ماها تخرجي على شعرك بصباغه ماها ما تقطعيش شعرك. ما سمعتش الهضره راسي قاصح كنت كنقول لها وانتيا اموناج صبغتي شعرك قطعتي تو كتقول لي وانا دابا جو ريغريت تنقول شنو كتخربق عليا تاتا مالا خلينا تاتي دونك درت اللي في راسي ودابا جو ريغريت علاش ما سمعتلهاش باسكو شعري ولا حالته ماشي حالته مي الحمد لله مقابله بزيوت اي تو مي ما بقاش داك الشعر اللي عندي اللي كان قوي كنت لا كولور ديالي زوينه ما كانش عندي ناشف اي تو مي خرجت على شعري اي سي لا في. La question numéro 11, c'est la question qui m'a fait rire de ouf. اللي قتلتني بالضحك. السؤال 11 كيقول اخيب موقف تحتي فيه. دونك اخيب حاجه وقعت لي كنت جالسه كنهضر في التليفون جيتي في المترو كنت في المترو وكنت كنهضر في التليفون قدامي واحده بيرسون انا جو سوي دو جونغ اللي ديجا كنهضر بالجهد بالزربه اي ملي كنشوف لا بيرسون تقدر تضحكيني نضحك لا بيرسون في وجهها ولا نهضر هكاك اي فيك كنت في المترو جو مي سوي دي هي دايره لي زيكوتور باينه فيها ماشي عربيه اي كنت كنهضر مع صاحبتي دونك كنت كنهضر مع صاحبتي وكنخنزر فيها وكنهضر عليها دونك كنهضر عليها ما عرفتش ما عقلتش على شنو كنا كنقولوا ايوا من المهم سمعات السيده سمعات شنو قلنا عليها اي تو وما كانش دايره زيكوتور كان المترو خاوي اي كان الليل المترو في الليل كيكون فريمون خاوي اي كانت هي قدامي اي انا هنايا اي كنهضر اي تو اي فاش وصلت ستاسيون فاش تهبط وهي تقول لي اختي راه ما مزيانش تهضري في بنادم كون لقيت الارض تحل وندخل فيها ونتغطى ونتدفن حشمت وليت حمراء عرفتي شعري ولا ليا زعر هو كحل حشمت بزاف دونك هذا هو الموقف اللي فريمون تحت فيه الموقف اللي ماركاني بزاف. Question numéro 12, c'est une question qui fait rire, c'est une question humour si on peut dire ça. Donc c'est mon chéri qui m'a posé la question. Oui, il a droit de poser des questions aussi hein. Donc Khalia, est-ce que ton chéri c'est le meilleur chéri au monde? Donc chéri, je te réponds devant 3000 abonnés et même plus les radishoufou la vidéo. Donc t'es le meilleur chéri au monde, t'es mon chéri d'amour et je t'aime. Bisous. Donc c'est la fin de la vidéo, j'espère تكون عجبتكم j'espère نكون قربتكم ليا شويه المهم واخا جاوبت على مزيج ديال الكيستيون j'espère ونكون كنت خفيفه على قلبكم نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المجايه. بيزو.